رانا هسنا نبوزي لك la question دي برك. قال لك، قال لهم général بن حديد، قال لهم سعيد بوتفليقه c'est lui qui donne les ordres, personne ne bouge, ni أويحيى ni سلال ni ministre de la Défense. Source officielle. السعيد بوتفليقه. Affaire آل خليفه، والسعيد ياكل في الجيفه. ياكل في دراهم اليتامى ودراهم البترول. وراح اخويا. صح. قال لك واحد، عندي واحد قال لي والله العظيم كنت نخدم في الامن تاع العاصمه، قال لي شفنا BM اخر طراز ضربه ال 200 في ال compteur، جتنا l'ordre باش نسويفيوها. دخلنا لها l'autoroute، قال لك داخله ما نعرف وين، سومانوف ولا ما باليش، ورايحه جهه Alger. قال لك رحنا لها، قال هو يخدم في الامن، في السلك الامن في Alger. Tire à gauche, tire à gauche. الراجل قال لي تحبس فيا، قال له زبي مشتي شكون ورايا. نقول لكم يا جماعه، يا اخي قاعد فيلم يضرب. قال فيلمي. سعيد بوتفليقه طالقوا لسانه كي الكلب. ما طالقوا سكران ميت، قال له مشتي شكون ورايا. والله العظيم ما نزيد عليه. ما نزيد عليه. هديه في ال mandat الثانيه تاع خوه. فهمتيني، راهم مقرمين، الناس هذوما مقرمين. كمل، واش قال له؟ وداخلين خرط مرط في البلاد هذه، ما انا نقول واش نحب، نيكم ماتكم ونكشفكم. واش قال له؟ قال له ما شوف شكون ورايا، قال لي ما عيت ما قال لي نخدم خدمتي، نحبسوا مستشار الرئيس معاه. نقول له تشوف كواغطيك هيئه دبلوماسيه، قال لي حرف يا ربي، تحيت له، قلت له تفضل. يروح كمل. روح اني كرف اني عطار. والرايه هو هي vitesse هذيك، والرايه هو حتى شيء. والرايه هو في la vitesse هذيك سعيد بوتفليقه. ما نعرف ما عند ليلى علوي. ولا ما عباليش ولا فرقداها هكاك فرقداها. هذه الحادثه 12 ونص الوحده. هذيك هي، ما نتعشى ومروح. 12 ونص الوحده. تعشى ومروح. اي معلومه. مورا. قال لك ان جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا، تبين النبأ ونطيشوا في اليوتيوب ولا في الفيسبوك، دير به واش تحب، حتى وين تحب. وش راح نقول يا ربي، واحد بوتفليقه يسكر. يعني مربي هذيك، انا نسكر، الإنسان يسكر لا نحكي لك على القانون. هما كي يسكروا القانون يغمض عينيه. وحنا كي نسكروا يحل عينيه. يديروا لنا سياقه في حال سكر. يعني هما كي يسكروا القانون كامل يغمض عينيه. سياقه في حال سمر. امن ولائي ولا امن جمهوري ولا طلع جابو، قال له زيد شوف شكون ورايا، قال له جيت ندور جبت سعيد بوتفليقه حال لسانه كي الكلب. والله العظيم. قال لك ما عيد واش راح نقول له، قال لك نقول له تشوف les papiers، واش نقول له؟ قال لك تحيت له، قلت له تفضل. وسعيد وحده راكب من ما كانش بابيش معاه. لا ها وحده، انا ما زيدش، انا الجو سكران ما جي ما نعرف. هو سكران sûr. سكران sûr. Officiel. قال له حل فمه هو. حل فمه تقول un dentiste. انايا جيت رئيس ونعرف ولا حاجه كيما راح نسكن روحي لتونس، راح نسكن روحي لتركيا، يا زبي ما يعلمش بيا الشعب تاعي بلي راني سكران. كيما القذافي.